السلام عليكم لا فامي، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير. اليوم ان شاء الله غنديروا معكم لينبوكسين ديال هاد جوج الحوايج. الاخت ديال دريس صيفطات لينا شي حاجه مي لحد الان باقي ما حليناش، باقي ما عرفناش شنو كاين. سربرايز. نورمالمون كاينين دي كادو للدراري، دي كادو لسيرين وحتى ليا انا ودريس. و جو بونس هنا شنو كاين دريس؟ انا فرحان بزاف حيتاش وصلني واحد الماطوس ديال ماتيريال. ياك تاتا. دونك فرحان حيتاش وصلني واحد الماتيريال. تاتا اوكي. كلنا فرحانين. وصلني واحد الماتيريال اللي كنت كنتسنى فيه عام تقريبا. دونك واحد الماتيريال فوتوغرافي كان كيت ستوديو اللي عطاه ليا ولا المولا اوفير واحد لو كوزان ديالي اسماعيل. داير متي ديديكاس لاسماعيل. خدا ليا بالمناسبه ديال سيرين. دونك il m'a offert هاد لو كادو هذا وكنت كنطلبوا ليا من امازون وصلوا للدار. المشكله سي كو وصلوا الماتيريال اليوم غد ليه كان الحجر الصحي دوكو تحبس داكشي كامل. فوالا تحبس كاع الماتيريال بقى ليا داكشي كلشي تما كاينه. دونك حتى تقريبا العام وانا كنتسنى فيه داكشي. علاش فرحان اليوم بزاف حيتاش وصل لي الماتيريال ديالي. وحتى فاش تزادت سيرين كانت عمتها خدات ليها الحوايج بزاف، خدات ليها الحوايج ديال الزياده دو ا زد. من بعد جات كورونا، جا هادشي ديال الحجر الصحي. اون فوا داروا هما الحجر درناه حتى حنا، وغادي نحلوا هادشي قدامكم. بقاو معنا حتى الاخر. فوالا المقص غادي نبداو بالماتيريال ديالي. بلاتي الله يخليك بلاتي نعملوا له هيدا. واو هنا كيبان لي التواب دونك فيك كبوات ليا. نايس. ماما يا عرفتي على البرد. زوينين ماما شنو الكادوات ديالنا؟ الماما وشنو اليوم ديالي باغي نبدا التيكيت ديالهم. دونك هادشي اللي تري بيان امبالي تبارك الله على الاخت ديالي. جمعات الصراحه طلعوا كيما بحال الزبده. بون قبل ما نجبد هادشي حيتاش خصني مازال نحلو مزيان غادي نحيد هادي بلاتي وديها محمد. صيفطنا الدراري حيتاش فيهم الصداع بزاف. سون ترو اكسيتي باغيين يشوفوا هاداكشي ديالهم وهادي فرحانين بزاف. دونك ما خلاوناش باش اننا نسمعوا زعما نتاكم تسمعوا هادشي اللي كنقولوا حنايا. سورتو الماتيريال ديال دريس خفنا عليه باش يحس كاينين بولا جو بونسي. كاينين. دونك قلنا يمشيو على ما حتى يجيو لي كادو ديالهم ويشوفوهم. كتحلي ليا في ماتيريالي. هادو لي سوفت بوكس ياك. دونك هادو لي سوفت بوكس ديال لي فلاش. هذا هو لو سيبور اللي كيركب فيه الفلاش وكتركب فيه لا سوفت بوكس. دونك لا سوفت بوكس كيكون فيها هاد لا بوكس هادي وفيها هاد الديفيوزور هو اللي كيديفيوزي لا لوميير. ما عرفتش هذا هو لو ديفيوزور بارون. سي لا ميم شوز حيت هما جوج. اون بلوس دو سا باش كيوقف هذاك لو ديفيوزور عنده هاد اللعيبات هادو هما اللي كيوقفوا هذيك لا بوكس. هادو ترايجر هادي لا تيليكوموند ديالو الديكلونشور اللي كيديكلونشي بها ديستانس. دونك فوالا لو ديكلونشور ها هو في هذا الريموت هذا كيركب مع لاباري فوتو. دونك هذا حتى هو سي لا ميم شوز. هذا اش غادي يكون؟ انا كنحاول نقطع شويه حيتاش كل حاجه درتها لينا يعني لاويه عليها توب وهذا ولا شي حاجه من الحوايج اللي مصيفطه. دونك غنشوف شنو هو هذا. هادو لي ريسيبتور. هذا تريكو ديالي راها. دونك هذا اللي لقيت هذا سي ان ترايجر معاه ان ريسيبتور. دونك ها هو هذا لو دوزيام ريسيبتور. ها هو وها هو الفلاش. شوف هذا. واو هذا جو بونس لا ميم شوز. ها هو الفلاش. كاينه واقيلا واحد غادي يكونوا واحد ها هذه البوله هذا فيزيبل ومعاه الخيط اللي كيركب في لاباري فوتو 250 واط. صافا هذا جو بونس غادي يخدم ليا في هذاكشي اللي كنبغي ندير ان توكا في لا فوتوغرافي دو ستوديو. ان شاء الله غادي ندير دي تيست دو فوتو بيه. جو فو مونطري كاع لي فوتو اللي قدرت ندير بيه.
فاصون من اليوم اي شوتينغ داروا دريس راه غنصوروا لكم دايوغ راه اخر مره اخر شوتينغ درناه راه لحت لكم الكواليس ديالو. هذا غادي يكون داك الفيديو اللي كيركب في الكراج كيشوف هو دونك هذا هو الفيزيون هذا. هذا كيوريك لا هذا السروال ديال داك التريكو. فوالا حراحه نايس حراحه. هادو لي ستاند وهذا الجين ديالي صحتك راحتك حراحه حراحه. دونك هادو هما لي ستاند. هادو البيلات اللي كيوقف عليهم الفلاش سيبوراج. واي كيجيو لي ستاند. دونك كيبانو بحال هكا. دونك فوالا باش تشوفوا لي ستاند كوين يغوصهم. دونك كيكونوا بحال هكا كيتهزوا الفوق وهادي دونك مع هاد لي سوفت بول مع هاد لي فلاش باردون كيكونوا شويه ثقال. دونك فو فريمون تكون لا ستابيليزاسيون سينو اوترومون الا طاح لك داكشي راه غادي تصفى. هذه انا العام وانا كنتسنى. اي فوالا هنا جو بونس كاينين على حسب ما قالت لنا كاينين حوايج سيرين وواحد وتا الدراري خدات ليهم شي حاجه بلوس دي كادو الى العام ومي حنا غنخليو ديجا الدراري ملي نسمعوا كاينين لي كادو ما غاديش يبغيو يتسناو صراحه. ترارارا واو جادور هاد النوكا. هاد النوكا عزيزه عليا بزاف. هذا اللي شوكولا شي با كتعجبني بزاف. دونك صيفطات ليا خوادريه وهذه حتى هي. دونك هذه نو حيت هذه بوحده. يلا نو ودابا انا غادي نعطيكم بيان سور انا نسمعوش كاع لا كنت تدفعي الناس. واو عرفتي هاد والله تكس باغا نشري بحال لا الحينيش. هادو واقيلا ديال الكادو. هادي مكتوبه فيها سنافيري. سنافيري هما محمد عبد الرحمن كتقول لهم سنافيري. الوغ هادي تيجيو محمد عبد الرحمن غنخليوها. كاينه هادي هادي مكتوبه فيها شي حاجه سيرين. هادي فيها هذه فيها سيرين. هادي ديال سيرين. هادي كاشه كويشه ديال سيرين لا تاع موتيفوني. كويشه ديال هو واو نعم معطرة. هادي مكتوبه فيها سيرين غنحلوها شوفوا شنو فيها. واو هادشي زوين من الحل. با ايوا صبيبات شي محاشة تلبسو دابا مازال. نلعبها العام الجاي. العام الجاي جو بونس. العام الجاي العام اللي موراه حتى اللي غادي. واو زوني لي كولور زوني بالغين لي كولور زوني توت نوف. واش علاش زعما الحاجات الصوت كيكونوا جداد. هادو سليبات ديال تحت 6 موا 9 موا يعني غتلبسهم دابا والعام الجاي كتبين من 6 موا حتى ل 9 موا. هما زوينين قطنيين فيهم بزاف ديال الشتيلات. كاين 1 2 3 4 5 ديال الخلفات. فوالا بيانو ديال سيرينيتا. هاك اي بقاو الحوايج بحال الحوايج غنوريكم حاجه بحاجه. هاد لاغوب هادي شحال زوينه. هادي ديال العام شوف هانتوما حاجيبه عندها الذوق. صايا سريويل كنتنيون هذا غنلبسو ان شاء الله تا هو العام الجاي ان شاء الله. سريويل هذا غنلبسو دابا كنلبسو في الصيف. هادو ميم هذا ديال دابا غنلبسو دابا. هذا حتى هو تقدر تلبسو دابا وتلبسو العام الجاي حيت فيه عام. هذا حتى هو عام. هادو سون دي زونسومبل نورمالمون. هذا هو تريكو الزرق ديال الليله. ها هو السروال ديال الزرق. ها هو لا هو هذا. ابخي كاين هذا لا جو بون مع هادي غيكون معنا جو
المهم اي حاجه داكشي غادي نماريه ليها تفرجوا داكشي كله زوين. هذا شحال زوين هذا كيعجبوني هاد التريكوات ديال الصوف فيه صدف من هنا فيه وريضات لي كولور ديالو زوينين. هذا سليب هذا ديال هادي ديال السوا ديال ريجيم مع الصايا. شوفوا لي هاد التريكو شحال زوين واعر. هذا حتى هو لا ميم شوز عاد هذا كاع فيه هاد لي موتيف زوينين. هذا غزال. شوفوا هذا كيفاش مفصل بيضا جوج كاينين هنا جوج. صراحه كلشي زوين. هادو لي كادو ديال الدراري واخيرا. سنافيرين محمد وعبد الرحمن. هذه ديال شيرين. هذا لي كادو ديال شيرين غنحلو. يا حتى هو فيه حويجات. شوف هاد الريس. شوف هاد الصبيبات شحال زوين واعر. حتى لا كولور ديالو زوينه. هادشي ديالو كلاسيك. حاجه هنايا كلاسيك وغيجي مع هاد التريكوات هاد 4 ديال التقشرات زوينين فيهم لي كولور. هادو لي بات حتى هما جوج بيج و بلون كاسي. واو شوف هذا الريس كميم. شوف هذا الكميمه ديالو كيفاش دايرين واعر زوين. هذا حتى هو دريم افري داي زوينين. شوف هذا شحال زوين حتى هو. هادو ان شاء الله العام الجاي ترسمهم. هادو بحال واحد قري واحد قرانه. هادو واعرين هادو فنين حتى هما. شوفوا هذا في البيض. هذا بيض وهذا روز. اي فوالا هادو باينين حوايج ليا. فوالا شوفوا هذا زوين. كاين هذا كشكول حتى هو زوين. كاين هذا زوين خنجة ديال الجين. واو هذا زوين. هذا زوين. جاتو هذا. واو هذا زوين. كذا ان شاء الله ما نكونوا في الفواياج ديالنا بالي. بالي غادي نمشيو لها ان شاء الله بالي. هادو دي روب زوينين حتى هما. زوينه هادي واو باردة هادي زوينه. ميديا. الوغ هنا هذا سريول جون زوين. لا كولور زوينه بزاف. هذا ديال الخريف حيت فيه وريضات ان شاء الله في الخريف يلبسوا. هذا سي بور لي سواري. لا ميم شوز هذه حتى هي غير هذه فيها لي بلي وهذيك لا بجوجهم زوينين. نعيطوا على محمد عبد الرحمن باش يجيو يشوفوا الكادوات ديالهم. كاينين لي كادو ديالهم وكاين حتى واحد البلاستيكه خليناها تما. نعاونك ياك دي فواتور. دي فواتور. شكون غياخد هاد لا كولور شكون غياخد هاد؟ انا ناخذ هاد لا كولور وانا ناخذ هادي صار فاهمين ياك؟ ماما شوفي واو صافي نعملكم واو واو كري ولاد واو سيرفيت جاكيتا هادي ديال محمد. نورمالمون ديما محمد كنلبسو البوردو وعبد الرحمن كيلبس البلو. بلاتي واو هذا سريويل ديال العيد. اييه خليو العيد. انا كان بس بلاتي شنو هو هذا؟ هذا شنو؟ هذا ديال دريس. هذا ديالي. هذا ديال دريس هذا. لا تاولدي نجيب لكم كلشي. واو الوغ هاد السريويل نورمالمون هي اي حاجه خداتها كتاخد منها جوج الدراري. هما جوج سراول. جاكيتا ديال عبد الرحمن. هذا تريكو ماشي جاكيطه محمد. هادو تريكوات هما د الخريف ويتلبسوا حتى في الشتا تلبس فوق منهم جاكيت. هكا عبد الرحمن. هاد
هذا حتى ماما كادو ديال العيد. ان شاء الله كادو ديال العيد هذا ديالي. نوريهم هذا نيويورك. هكا عبد الرحمن. هذا ديال الحفلة. هذا ديال عبد الرحمن. هذا ديالي. ديال محمد. ولا بحال تاخذ انت هذا وياخذ هو هذا. جيبك عبد الرحمن هذا بحال ياك. دونك فوالا لا فامي، شاركنا معكم الفرحه ديالنا بلي كادو اللي جاونا و فوالا درنا معكم هذا الانبوكسينغ. داير كنبغي نشكر بزاف الاخت ديالي حجيبه ديال الاسبانيه، وكنشكر ولد خالتي اسماعيل بريمو، كنشكرك. انا بغيت نقول لكم ان بغينا نشاركوا معكم هذا الشيء، بغينا نشاركوا معكم لي كادو. حجيبه من الناس اللي عمرهم صراحه ما نساو، ما عمرهم ما نساونا، عمرها ما نساتنا. ديما مسكينه، ديما كتصيفط لنا حوايج، ماشي هذه اول مره ولا ثاني مره. ديما كتجيب لنا دي كادو، فاش كتجي جات اولا ما جاتش كتصيفط لنا مع دي كادو. كنشكروها بزاف، كنقولوا لها الله ييسر ليك والله يعطيك الخير والله يكمل عليك، حسنتي بالخير ويعطيك اللي نويتي في خاطرك، باسكو كتفرحي كما كتفرحينا كتفرحي الوليدات الصغار، وكديريهم بحال ولادك وبحال اكثر من ولادك. فوالا هادشي اللي بغيت نقول. شكرا لك بزاف، وزعما واخا نبقى نهضر حتى الصباح ما غاديش نوفيك حقك. شنو اخر كنبقاو نشكروا المتابعين ديالنا. بيان سور، شكرا بزاف على التتبع ديالكم لهاد لا فيديو. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلوكم ديما لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو ديالنا. ما تنساوش لي لايك، ما تنساوش لي كومونتير اوسي. شكرا بزاف. باي باي. باي باي.